وخالي ابو شهاب استحكموا لو بالنار، ولو بده يشخته كان شخته، بس هو مو حاطه بباله. ان شاء الله تنكسر ايديهم يا حق. يخرب بيتهم على هالقلب القاسي. اي والله لو كان عدوا ما بيساووا فيه هيك. ولك على مهلك، لقوي لقوي. على مهلك يا ابي، على مهلك. الله يخرب بيتك يا ابو غالب، يخرب بيتك، بس الندل بضل ندل. اخ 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 يا على قامتي، ان شاء الله ان شاء الله بتنكسر ايديهم ورجليهم. ايش كافر وواقع بين ايديهم. شركت لك 3 مرجال ابو النار، لو تشوفي شلون نزلت لك فيهم عجن ودبك عجن ودبك يامو. ايه وشلون ضربوك؟ غدر غدر. شوي شوي يامو، شوي شوي. ايه تقبرني. هلا كل هالمشكلة من تحت راس ابو غالب الزفت؟ يا الله لا يوفقه، رمى العرب عربين وهرب. اي بعت له حمى الهي، ان شاء الله ما بيروح الا فعس تحت الرجلين. يا خليهم يتربوا ويعرفوا مين نحن ومين هن رجال ابو شهاب. يا حاجة لسه كل واحد دافش له ريشه مثل ديك الحبش وما حدا قده. اخ يا ظهري، كاتروا علي، يا الله لا يوفقه. اخ اخ يا راسي، اخ اخ الله لا يوفقكم يا رب. قوم سوي لي رجيلي، قوم. امرك عقيد. اخ لك ما حدا منكم قدر يستعمل ابو شهاب. ها لك تفو عليكم من رجال، تفو عليكم.